الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. شيوخنا الفضلاء، أحبتنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله. بارك الله فيكم ونفع بكم وجعل ثواب أعمالكم في موازين الحسنات، آمين. وبعد، أخي المستمع، بما أن الذكرى تنفع المؤمنين، أود أن أذكرك ونفسي بقول الله: ولا تكن من الغافلين. هذا هو موضوع الحلقة الثانية من سلسلة روحانيات الصائم. فالإنسان الغافل قد تحجبه الغفلة عن العمل وأداء العبادة وهو لا يشعر، فكان لابد من التذكير بمخاطر الغفلة وعواقبها الوخيمة. اللهم اجعلنا يا ربنا ممن تنفعهم الذكرى ولا تجعلنا من الغافلين. فحديثنا إن شاء الله تعالى سوف نركزه على 5 نقاط. الأولى: معنى الغفلة لغة واصطلاحا. الثانية: خطورتها وعواقبها الوخيمة. الثالثة: مواطن الغفلة. الرابعة: أسباب الغفلة. الخامسة: سبل النجاة والوقاية من سنة الغفلة. أيت ما يمسفلين الزنين يشكد الموضوعات اللي كان الحلقة الثانية سلسلة روحانيات الصائم باش تقيس ناوية والي إن شاء الله تعالى في المرض ورحلين والناس فترك اختصاب داتي تزمزرايد قراص ربي تبارك وتعالى يزمزرايد الخير يزمزرايد الآخرانس يزمزرايد الجنت نضال بربي تبارك وتعالى أن ينغي بعد التمض طد يدوايسني والناس تصابنين التيان بالغفلة. ربي النيخ ولا تكن من الغافلين. ولذلك نركز في 5 النقاط، يعني 5 نغرسن اللي إن شاء الله تعالى داخل في كيات الفائدة ديال الموعظة اللي غير نستفد جميعا. نضرب بربي تبارك وتعالى أي خي يدولي دي فاقن الغفلة ينفع تنس الذكرى. النقطة مزواروت المعنى الغفلة اللغة من غفل يغفل أي سهى يسهو، واصطلاحا سهو يعتري الإنسان من قلة التحفظ والتيقظ. والفرق بينها وبين النسيان أن الغفلة ترك باختيار الغافل والنسيان ترك بغير اختيار الإنسان. النسيان هل اللي تسهو بنادم الغفلت اللي تغفل يسير الفرق جرز النسيان ورف الله تحسب ربي تبارك وتعالى لأنه لا يدخل تحت التكليف وريكشي مدو التكليف. أما الغفلة وأن يتغفل داي تترك العملا يتركين في التغفل الاختيار نص الإرادة نص. ولذلك إن ربي ولا تكن من الغافلين ورني ولا تكن من الناسين. الغفلة يتمولى النسيان حتى تجن دايما التذكير، لأن التذكير انت تدي تسفقن وانا يتغفلن، انت تدي تسفقن وانا يتنسن، فإن الذكرى تنفع المؤمنين. النقطة الثانية إن شاء الله تعالى نرى نسان الخطورة العواقب الغفلة ما يتتابعان وانا يتغفلن ما يسيت صحان يقول انتبه يختي دوري الصفاق ووال ربي ولا داي تمز الموعظة غ الموت ولا داي تمز الموعظة غ المرض ولا داي يستفيد الحديث النبي صلى الله عليه وسلم ولا داي يستفاد القرآن وأهل القرآن ولا العلم وأهل العلم. هن الغفلة يتما تقاين المرض وريحلين يتعلق نس القلوب. هن توقر الموت لأن الموت داكي تطو الدونيت، لكن الغفلة راد نيت الدونيت تزمزرايك ربي تزمزرايك الدين تزمزرايك القرآن الآخرة. ولذلك يزن ربي تبارك وتعالى القاسم محمد صلى الله عليه وسلم يزيد في اللسوال نستيقان القرآن العظيم باش دي الصفاق الغفلة يبلغ النبي صلى الله عليه وسلم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن لتنذر من كان حيا. إذا الإنذار الموعظة لا بد أدي تصفق وأن يتغفلن. بعد الإنذار من بعد يختل الموعظة كل ما كان الموعظة ولا ما يقرأ القرآن ولا ما يتبلغن فربي دور قصنص الدعوة إلى الله هندا نتفاق قدام سن أنواع نمدن يعني النوع يعني ونوع دا يسفليد يسكر سينا مي يسفلد يتباغى رسول ربي تبارك وتعالى غنى ربي أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. هذا يسنك ربي تبارك وتعالى
يعني النوع يضنين داس في اليدن سكرن زوني غور سفلدن من بعد ما تسن رفضوا الحق وأعرضوا عن الله ولم يستجيبوا ما يتقى المصير النصن. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. هذا قسنوا لحسب ربي تبارك وتعالى. إذا يتم الغفلة للكفار المنافقين تقالت الغفلة اللي تاوين جهنم دا قسنش ربي. ولذلك إن ربي محمد صلى الله عليه وسلم ولا تطيع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا. علاش؟ لأن المصير نوان إنا أعتدنا للظالمين نارا حاط بهم سرادقها. أما الغفلة المسلم دايت غفل في بعض الأعمال الصالحة اللي ورث الصفوغنين غير الإيمان ولا الإسلام، لكن دايت حرام غير الحسنات أري التوي السيئات. إذا ننتبه الغفلة هل العواقب كان خطيرة. إن ربي تبارك وتعالى عن فرعون وجنوده فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. إذا يتمونا دليل القلب كان غافل هنتيو عطل الوظيفة اللي ميديتيو خلق إلا ما تكات الغفلان تسعيا نورا يتفقر داس أرداس يتيون القول الله سبحانه وتعالى غدار الموت لقد كنت في غفلة من هذا. إلا أن النوع الذي يتفقر نيلي القبر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. إلا أن النوع التورى يتفقر ديتيو بعد يوم القيامة وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إلا النوع قسن الله والعياذ بالله والذي يتفقر ندرج جهنم أدر قسن جربي وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. أدغي جنب ربي كل ما ردخ يويس الغفلة يبعد نجينخ كل من أغفل الله قلبه عن ذكره. النقطة السكرة يتما غير الموضوعات الأسباب الغفلة راني ثاني ينسيني غرسن اللي ساد دار التوينس الغفلات بس هذا نتجنب كل ما إلا يطف السبب. من أعظم أسباب الغفلة حب الدنيا وكراهية الموت. كل أن تغرد دنيت وانغمس في شهواتها وأهوالها هن ست السبب الكي غيتغفل. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. لا بد يتماني إنسان نتيو خلاق الدنيت العبادة المولانا نتيو خلاق نتيو امتحان نمنس القضاء ربي تبارك وتعالى نخلص غير عمل نغد العبادة الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. إن النبي صلى الله عليه وسلم إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله يستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. هن غير نتيو خلاق باش نتيو اختبر غير الأعمال قل متاع الدنيا قليل لا بد نقصر الأمال نقص الطمع نردو نقنع يخفى نخسين يقدر ربي تبارك وتعالى. نسان يسر نرحل نسان يسر الرناوي غير الرحلة يدنخ السفر يدنخ أبلين غير تصحن غير العبادات يقبل ربي تبارك وتعالى غير أقوال ولا غير أفعال أين نقدمس الآخرة. إيجا من أسباب الغفلة كراهية الموت وأن يتنسان الموت وراديس حضر القبر ولا ما تدكا قدام الناس ولا الآخرة ولا الأهوال يوم القيامة ولا ديس حضر الحساب ولا الصراط ولا الميزان. هني التغافل في الآخرة وأن يتغافل في الآخرة شر ما يصيب الناس الغفلة عن الآخرة. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. إن ضغر بتبارك وتعالى العدد الآيات ومنها أي اللي ديوش كان خسي زويرين سورة الأنبياء اللي غيب ربي تبارك وتعالى سينسنة الكلمات اللي سحركني القلوب اللي أخكني الموعظات خطرت. إن ربي تبارك وتعالى اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. الآيات المعنى نسنت إن ربي تبارك وتعالى هان الحساب يقربد أمد نسولو كانت تغافلن القرآن ريتيا وغراء أرتيا وجداد الموعظة سواء والنبي دواء ربي تبارك وتعالى لكن ولو الأغلبية مدن سهان تلهان ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. إيجا الأسباب للتوين الغفلة والنور استغلال الجوارح اللي يسفك ربي أي سجن سبب الهداية عدم الانتفاع بالجوارح. إن ربي ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس علاش لهم قلوب لا يفقهون بها اللي غن ربي أولئك هم الغافلون. إيجا الأسباب الغفلة عدم استغلال النعم. العدد النعم دا يستذكر بي بنادم تستغلها هاني تغافل اختقاص صح الفراغ.
إذا من أسباب الغفلة استصغار المحرمات، وأن يتزم الزين المحرمات أريد التهاون غير ارتكاب الذنوب النبي النغياكم ومحقرات الذنوب. إذا كذلك من أسباب الغفلة وأن يتشارك نيجيورنس دوالنس المعاملات نس السفهاء مدنو الحلينين دايت المعاصي، لأنه أركي تجرون أركي غنصبحت نسات الحوايج اللي ندمت حين لا ينفعك الندم، ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. إن ربي محمد النبي صلى الله عليه وسلم: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. النقطة السبعة: مواطن الغفلة. ينسيني ضغرنا يا يتما أن حاولت النسان أرتنستغلي هاتي دا فلاس نتغفل نمدن أتنستغلي الإنسان العبادة الذكر الدعاء هنا درس التليان العدد الأجر. مواطن الغفلة هي جسن شهر شعبان، لأن النبي صلى الله عليه وسلم: شهر يغفل الناس عنه ما بين العشاءين، قال المغرب العشاء، وقت الضحى، حين دخولك إلى السوق، الوقت نرى تكشن السوق، الوقت اللي اختلها نبدن العقول نسن يسوق السوق الطمع الدنيا، والنادي ذكرنا ربي تبارك وتعالى الوقتان يدعوس الدعاء راسي تقر بالبركه غير رزق نس راسي تنجي الحرام راسي ترزق الحلال راسي تقر بركه غرض نس. إيجا كذلك مواطن الغفله العباده في الهرج، وأن يرولنز در ربي تبارك وتعالى يسال العبادان سيمون ديمينز غير الوقت اللي اختل الفتنه الاهوال. إن النبي صلى الله عليه وسلم: العبادة في الهرج كهجرة إلي. وأن يتحيون الأوقات اللي اختغفل نمدن هن تفوز إخفاء النوافل وإسرارها أفضل. كذلك يتلو الوقت اللي اختشق المشقة للنفس، لأن نمدن كل التغفل. وأن ينفرد نستطاع الوقتات أي المعاصي الذنوب الغفلة قد يدفع الله به البلاء، لأن سرسيد دفع ربي تبارك وتعالى البلاء زوني غاية دفاف مدنان اللي تغافلنين. ولذلك إلا درس الأجر يقول نغدر ربي تبارك وتعالى: اللهم يقظنا من الغفلة ولا تجعلنا من الغافلين. النقطة مقاروت. النقطة الأخيرة الخامسة: سبل النجاة والوقاية من سنة الغفلة. أنسان ينسيني غرسن اللي صدق جسن نومز نشبر جسن نستغلات نحبوتن يسيخ تقان السباب كي غنتيو سلام غالمرضات الغفلة. كل ميلان من المرض الذي جسن عندها تيديز قولوا الدواء يا الأمراض القلوب الغفلة، لكن نفن القرآن الكريم الدواء الشفاء القلوب ولا حتى الأجساد ولا الأرواح. إن ربي تبارك وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. إذا وانا يتهلا القرآن يحبوت أريسكار سيدنا جيس الله نارتي أقرأ يتكرم أهل القرآن عندها يتدواء يا المرض الغفلة القلب نس اللي رتي زمزار ربي تبارك وتعالى. إيجا اختغاوسي وين اللي سد أرتجان السبب يبنى ماركي غير نجا الغفلة يعتصم السحاب من ربي تبارك وتعالى، يمص القرآن، يمص الجماعة، يمص الصراط المستقيم. إن الإمام الشافعي رحمه الله: الجماعة لا تكون فيها غفلة وإنما تكون في الفرقة. يقاغ الاعتصام بحبل الله وأن يحتفظ نفس صلوات الخمس الوقت نسند الجماعة. إن النبي صلى الله عليه وسلم: من حافظ على هؤلاء الصلوات الخمس المكتوبات لم يكتب من الغافلين. إذا كذلك الاعتصام بحبل الله وزوم سواء وين الفرض لو النافلة. ثلاث الإشارة اللي غير النبي صلى الله عليه وسلم: شهر يغفل الناس عنه إزدو زوم يسيقى من أعظم السبل لعلاج مرض الغفلة، لأنه واللي التزوم إلي الحالة الصيام كل ما يسكر الأذكار ولا العبادات ولا الاستغفار ولا الإحسان هن ريت تلقى السبب الغفلة كيختني بعد غير خفنس ريت تلقى السبب المرض الغفلة كيختي السير غولنس. إيجا من الاعتصام بحبل الله لزوم الأذكار والاهتمام بمجالس العلم، وأن يسيقت الأذكار أريد تهتمس لمجالس العلم. إن ربي تبارك وتعالى: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة إلى أن قال ولا تكن من الغافلين. ختاما أتختم خوالي إن شاء الله تعالى اللي غنسلت كل يغنش كذا يتما
أنسان بأنه يسلان العدد نمدن كويان مقداس يتغافل كويان داير ليش يعني السبب اللي غيتغافل إلا ما تيودوني الطمع نزد المال اللي يختدو يتلغفل فايت ماس ولا المساكن ولا المحتاجين ولا حتى الوالدين اللي غداسني يفرقوا العياذ بالله إلا ما تيوي الغفلة الحسد البغض سوء الأخلاق أركي يمزاليت الصلة الرحيم أركي غيفرق التاقمات تنز ديم الدكان نز الأحباب نز إلا كذلك ما تكت الغفلة يغير غير المنصب نغدي درس لا القوة نغدي درس لا المال ارتي تكات الغفلة ارداس تزري الوقت يفتي الحال وريستغل النعم اللي يسفك ربي تبارك وتعالى فيما يرضي الله ثم كذلك إلا ما تكات الغفلة النكران الجميل وانه يتقال في الخير ولا دا يتسال الخير يدباب الناس واذا تعلمنين ولا واذا تسلسانين ولا واذا يصطفني نفوسا اللي غيباد غكان الوالدين الناس ديم الدكان الناس الشيوخ الناس وان وري اعترف الخير الشيخ نز ربي نز الوالدين نز هنو رقيسي اللي كرا الخير ارنت فلا اغلبيه مدن ارتقاني ما ونس نخ الشيوخ نسن ارقيس نستهزان ربما لاني البعض يستهزأ الوالدين نس كل غنش كان مرض الغفله نضل بربي تبارك وتعالى كرا غدي داس اذا وايس نتي موضن نوانا مريض المرضات نضل بربي تبارك وتعالى غدي يصفق الغفله أداخي وفق ربي على ما يحب ويرضى والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة